سمعة شغل جنان، طور وحمل وحوت وعقرب قوس وسرطان وميزان. قصة صرعة صارت بدعة، أما سمعة شغل جنان، طور وحمل وحوت وعقرب قوس وسرطان وميزان. صبح ومسا وليل عم نسمع أبراج، فقير ولا زنجيل ما فيها إحراج. صبح ومسا وليل عم نسمع أبراج، فقير ولا زنجيل ما فيها إحراج. برجك هو بيقول عن حكيم ومسؤول، برجك هو بيقول عن حكيم ومسؤول. يا إما يومك cool يا إما جينا نتجوز قالوا لي أبراج، والقصة توافق ما فيها إزعاج. طلع على برجك لا تنسى الطالع، طلعوا برجينا ما فيهم رجلان. شي بيقل go شي بيقل no، شكله برج سلو أو برجي فوق. شي بيقل go شي بيقل no، شكله برج سلو أو برجي فوق. كله بيحكي بيقول عن حكيه مو مسؤول، كله بيحكي بيقول وعن حكيه مو مسؤول. يا إما يومك cool يا إما معقولة هيك بصير شوف من أنفي أكثر؟ أهلين سليمو. أهلين أهلين. خير، شو بهالنظارة؟ ما في شيء، بس هر البرغي. برغي هر؟ هيك لحاله؟ ايه لحاله، وين المشكلة؟ لا سيدي، البرغي ما بيهر لحاله. لك يا عمي هر البرغي لحاله ورايح صلحه. لا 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 تروح، شو بدك بهالشغلة؟ عندي براغي صغار، هات أنا بساوي لك إياها. لك أخي ما بدي، شو بدك بهالقصة؟ خلص خليني نروح صلحه. لك عمي أنا بساوي لك إياها وباخذ منك 100 ليرة، هلا بدك تروح لعنده بده يسلخ منك 300 ليرة. لا ما شلون ما خطرت على بالي هيك؟ أحلى 300 ليرة. أبو سعود معك شي 100 ليرة؟ معلوم معي 100 ليرة. ها؟ سلم ايديك ما قصرت. يا لطيف هالسليم وشو درويش، صدق انه بده ياخذوا منه 300 ليرة. يخرب بيته، نطر مني 100 ليرة وما اعطاني نظارة. لك سليمو. تشوف هالاستراتيجية الجديدة يا ترى حتجيب نتيجة؟ مرحبا يا بنتي. أهلين عمو. أنا وين؟ أنت بمكتب الأستاذ ممدوح. بمكتب الأستاذ فلوح؟ لا لا عم، مو فلوح، ممدوح. ما علينا. أهلا وسهلا، شرفت. تسلمي. الأستاذ هون؟ هون؟ لا لا مو هون. هون ولا مو هون؟ عمو أول شي شو بدك منه؟ عاوزه، بدي أحكي معه بموضوع خاص. طيب عم احكي لي إياه. شلون؟ الله يخليك عمو، ما بدي آكل بهدلة اليوم. ما فهمت. ولا أنا فهمانة. الله يخليك عمو، احكي لي شو بدك منه، الله يرضى عليك ويطول بعمرك. مثل ما بدك، بس يعني أنا ما قلتي لي أنا وين؟ أنت هون بمكتب المحامي فلوح. أيوة ممدوح. إيه نعم. باينتها الاستراتيجية الجديدة شغالة، وباينته زبون محرز، بس إن شاء الله هالدبة ما تخبص. لك يا عيني عليك يا ممدوح، بس لازم من زمان كنت عملت هالاستراتيجية. ايه عمو، شو مشكلتك؟ مشكلتي؟ أني مشكلة؟ عمو اللي جاي تحكي فيها للمحامي. تذكرت. ايه الحمد لله. انت مين؟ أنا؟ نعم. مين ألغام؟ ايه ألغام، سكرتيرته للمحامي فلوح. مين؟ والنعم والنعم. استاذ كل الامور تمام، الشباب مسحوا ال stage ونحن جاهزين للهوا. ست غيداء. نعم حبيبتي. فيني اطلع شوي على الابراج؟ لموشة انت معلش اذا بتطلعي، خدي حبيبتي شوفي شو كاتبه اليوم، انا كثير حلو. شكرا. برج القوس، لديك الكثير من الخبرات وظفها اليوم ولا تدع القلق ينتابك، الحبيب مشغول بأمور تتعلق بك. أما برج الجدي، أمامك تحدي جديد ستخوض غماره اليوم، حاذر الحماس الزائد والاندفاع، تأكد من وجود أصدقاء لك لتخرج من الوحدة. برج الدلو، انتبه لجهازك الهضمي. ايه بتوجعه معدته كثير لأنه الدلو. راجع حساباتك في اليوم السابق لعلك تتعلم من أخطاء أنت بغنى عنها اليوم. برج الحوت. يلا يا جماعة وين سحر؟ يلا ما نطلع هوا، يلا يلا أستاذ، يلا يلا جاهزين. هاتي لموشة، ناديلا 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 ولي علينا على طول بتتأخر. لك يقطع عمر هالزباين ما أغلظهم، كل واحد بيجي بينكت لي المحل وبالآخر ما بيشتري، لك شو هاد؟ مرحبا سليمو، شو جابك؟ ليك أنا واصلة معي لهون ها؟ هولي بالك ليش معصبة؟ خير إن شاء الله، شو بدك؟ جاي تشتري نظارة مثل المرة الماضية؟ أكيد أكيد، كان في عندك شي زبون ثقيل مشان هيك معصبة. ايه والله شو بدك تساوي، هالزباين صايرين وقحين، بيجي كل واحد بينكت لي المحل وبالآخر ما بيشتري. مو بس وقحين، حمير كمان، عمى، مفكرين الناس ما عندهم لا شغلة ولا عملة غير يعطوا مع العالم، شو هالناس اللي بتيجي بتتسلى وما بتشتري؟ معك حق معك حق معك حق. شايف والله. وحضرتك شو بدك هالمرة؟ كمان بدك تشتري نظارة؟ ليك؟ إذا بدك تشتري نظارة هي المحل قدامك، بتقيم النظارة وبترجعها لمحلها. لا ما رح اشتري نظارة. شو بدك؟ جاي بدي صلح نظارتي، هروا البراغي. بالله شو؟ هيك هروا لحالهم؟ ايه لحالهم، هروا البرغيين. الاثنين مع بعض؟ غريبة، مع انه المرة الماضية انا كربتهم منيح، بعدين انا شايفة وحدة بس اللي هارة. هو هر واحد، بس الثاني حاسه عم يلق براسي وبده يهر. ايه طيب طيب، هات لشوفه. تفضلي. توطي صوت التلفزيون وتسمعنا من صوت التليفون أخي بسام. مرحبا، نحن عم نسمعك، تفضل تفضل. بقدر أحكي مع الست غيداء؟ تفضل، الست غيداء معك. أهلا وسهلا أخي بسام، تفضل شو السؤال تبعك؟ لأنه وقت البرنامج محدد. أنا بصراحة مرتي جاية عقد على الخليج، أكلة شاربة نايمة، بس ما عم بعرف توقع الأوراق ولا ما توقعون. Sorry، يعني شو مواليد المدام؟ تفضل. 16/2. أنا برأيي بأنه هي تتأنى شوي، لأنه الوقت ما مناسب نهائيا بأنه هي توقع أوراق، هيك أنا برأيي. شكرا ست غيداء، مع إنه ما فتينا بشي، شكرا. العفو، أهلا وسهلا فيك. أهلا وسهلا، شرفتنا بسام. وبناخد اتصال من الأخت ابتسام. بتعرفي إنك شو رأيك توفر لي هذا الحكي؟ لأنه أنا مالي من علاك الشباب. بعدين أنت شو رأيك تغيرها لهالنظارة أو تجيب وحدة تانية معها على الأقل؟ أي والله معك حق، أحسن مشان إذا انتزعت هي تلبس وحدة تانية. هلا جدي هيك كان يعمل. بالله؟ ما بتعرفي مين جدي؟ ليش مين جدك؟ جدي باشا. باشا؟ ايه باشا. يعني هو باشا؟ لا اسمه باشا وهو باشا. ما فهمت. كانوا يقولوا له باشا باشا. ما فهمت، يعني هلا هو باشا باشا؟ ايه لكن شو؟ يعني باشا مثل تبعات زمان؟ جدي كان اقطاعي. اقطاعي؟ ايه ايه، عنده مزارع وحمير كتير، شو ما بدك فيه. ايه شو ايه؟ وبعدين شو صار؟ ولا شي، مات. ايه وين راحوا املاكه؟ شو لوين راحوا؟ لأبي. أبوك أنت؟ ايه أبي أبي. هلا يعني أبوك ابن باشا ورث كل شي عن جدك؟ يا لطيف شو ورث؟ ورث كتير شغلات. يعني هلا بدك تقلي إنه أبوك زنجيل؟ أبي؟ أوه كتير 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 فوق ما بتتخيلي. وأنتوا عيلة كبيرة دخلك؟ لا لا، أنا وأمي وأبي وبس. وأنت وحيد كمان؟ سليم وليش لساتك واقف؟ تعال تعال اقعد محلي، بعدين ما شربتك شيء، شو على بالك تشرب؟ شاي خمير بشرب. خمير؟ ايه؟ بخمر لك اياه، تعال اقعد. ايه وهذا اللي صار. يا عمو والله ما عاد فهمت، اخوك ولا اخو مرتك يلي اعتدى على ارضك؟ ليش حدا بيسترجي يعتدي على عرضي؟ إيه والله بشل عرضه شل. لك عم ارضك ارضك مو عرضك. ايه فهمت فهمت. والله حاسستك يا عم ما فهمت علي شيء، بس رح عيد السؤال بطريقة تانية بلكي بتفهم علي. مين اخوك ولا اخو مرتك اللي شلحك عرضك؟ ايه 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 هلا فهمت. ايه اخو مرتي شلحني ارضي، واخي بده يشلحني ارضي الثانية. ليش عندك ارضين؟ عفوا عندك عرضين؟ ايه عندي ارضين، شمالية وغربية. ها وهي معلومة جديدة. ايه مرتي عنيدة. عمو مين جاب سيرة مرتك؟ هلا قلتي لي انه مرتك عنيدة. والله رح يجنني هات. شو قلتي؟ مين رح يمنني؟ انت مريضة شيء؟ فيكي شيء؟ انا؟ لكان انا حاسة كأنك ما عم تركزي. انا؟ ايه شلون ابوكي؟ ابي منيح. إيه سلمي لي عليه، لساته عم يطلع على الضيعة؟ ضيعة شو؟ لك مو انت بنت ابو سمير؟ لا. لكان انت مين؟ شو عم تعملي هون؟ انا الغام، سكرتيرة المحامي فلوح. ايه ايه تذكرت، انت انعام سكرتيرة الاستاذ ممدوح. المهم عم، العرض الشمالي مين اخده والعرض الغربي مين اخده؟ انو قرض؟ إلا ادخل. استاذ هلا هلا بتقول. سمعان صوت زبون برا كأنه ما؟ ايه استاذ. عملتي مثل ما قلت لك؟ ايه بس. بس شو؟ لك احكي لي شو قصته؟ بس لك حاجة بس بسي انعام خلصينا. يا استاذ هذا واحد ختيار عنده عرضين. شو هاد؟ قصدي أرضين، وأخوه مدري أخو مرته نصبوا عليه وأخذوا الأرض مدري الأرضين وهيك شيء. ما فهمت شيء. ليش أنا فهمت؟ لك شو بكي انعام؟ شو بكي؟ قلت لك بس يجينا زبون بتفهمي قصته، بتعرفي شو مشكلته. هيك دغري من أول زبون بتفوتي بالحيط؟ لك شو كيمياء؟ يعني عم نخترع ذرة شيء؟ يا أستاذ فلوح، المشكلة مو مني. فلوح؟ أنا صرت الأستاذ فلوح؟ أهلين يا سليم، وهي أحلى كاسة شاي. الله يسلم ايديك يا رب. والنظارات صاروا جاهزين. خيي خيي، تمام تمام، كنت عم شوفك احلامتين، هلا بشوفك احلام وحده. سليمو، هلا قلت لي انه انت وحيد مو؟ لا انا ماني وحيد. شو؟ لك عن شو؟ سليمو اسمي. ايه بعرف بعرف، بس يعني قصدي ابوك ما عنده غيرك؟ انا وش السحارة عند ابي، فردة وما لها اخت. طيب انت شو بدك تعمل بكل هالمصاري؟ يعني مفكر هيك تعمل شي مشروع مهم وبلاها قصة الكتابة؟ لا لا، الكتابة هوايتي، الكتابة أنا. بالله؟ وبتطعمي خبز دخلك الكتابة؟ أنا صغير كنت أحب أكتب. حلو، بس يعني كيف بدي أقول لك إياها، يعني شو بدك تعمل غير الهواية؟ بيني وبينك عم فكر أفتح مشروع. آها، مشروع شو؟ عجبتني شغلتك. هي؟ عم فكر افتح محل ضخم كتير كبير، جيب عليه ماركات عالمية وافتحه نظارات ليلية، نهارية، صباحية، شمسية، طبية، هيك شيء يعني. بالله عن جد؟ ايه والله هيك عم فكر. بحياة الله؟ والله جد. طيب شو رأيك صب لك شاي كمان؟ ايه والله يا ريت. ثواني وبرجع لك. أرض الأرض شو هذا نعم؟ قلت لك يا أستاذ. صرت قريانة للقصة 4-5 مرات وما كنت أفهم شيء. ولا أنا. لك إذا أنت ما فهمتيها شو بدي أفهم أنا؟ طيب شو أعمل إذا هذا يلي فهمته منه؟ إذا هو كتالوجه صعب. كتالوجه صعب؟ إيه. شلون يعني كتالوجه؟ يعني لتفهم شلون بيحكي وشلون بيسمع بيضيع تركيزك للقصة. مسكينة هالبنت، مسكينة، بتحب المصاري كثير. عن جدي باشا وحمير وحصني وكلاب وأرانب. نعم شو بك افهمي علي؟ كل اللي طلبته منك تكتبي الشيء اللي بده اياه الزبون على ورقة، بتعرفي مشكلته وقصته، بتفوتيها لعندي وأنا بقرر، إذا عجبتني بنخليه يفوت، ما عجبتني بنقلعه. لك شو كيمياء هي الشغلة؟ لسه بتقولي لي كتالوج ومتالوج ومدري شو، لك شو غسالة ولا تلفزيون القصة؟ صدقني يا أستاذ. لك أخ علي الحلال لو جايب مسجلة صغيرة كان أحسن من هيك. بس لك بس شو؟ لك تضربي من بين السكرتيرات. روحي فوتي خليني أفهم، روحي. أستاذ ما اتفقنا ما بقى تبهدلني؟ لا ما اتفقنا. مو على أساس بدك تتبع استراتيجية جديدة؟ ليش أنت حضرتك عم تشتغلي بهالاستراتيجية لحتى ما بهدلك؟ والله اشتغلت، بس هالزلمة صعب الواحد يفهم عليه. لك نعم، لك حتى الفهم صار صعب عليكي؟ ما بعرف أستاذ، شو بدك أعمل لأعمل؟ روحي فوتي لشوفه، روحي. يا ويلي أنا شو بحب الرجال اللي بيشرب شاي بهالطريقة. إيه أنا بشرب الشاي بهالطريقة كل عمري. إيه هيك بتحس فيها رجولية. إيه أنا رجولية، قصدي رجال. طيب إمتى بدك تبلش بالمشروع اللي قلت لي عنه؟ أنو مشروع؟ شو أنو مشروع؟ مشروع وكالة النظارات اللي حكيت لي عنه. بهالكم يوم إن شاء الله. يعني لسه ما لقيت المحل؟ لا لسه عم شوف كم محل يعني. وين؟ أبو رمانة، المالكي، مزة فيلات، هيك شيء يعني. wow، يعني شغلة كتير كبيرة ما؟ ليك يا حبيبتي، أنا لما بحط إيدي بشغلة بجيب أجله. أجله؟ قصدي إنه بعملها صح 100%. والله. والله برافو عليك، بس أنا ما كنت بعرف إنه هيك مخك. ها؟ شو بمخي؟ يعني هيك بتحسه عملي وذكي. اوه ايه لسه ما شفتي شيء. سليمو. عيونه لسليمو. ما تزعل مني، أنا هديك المرة كنت كتير معصبة ويمكن عصبت عليك وزعلتك. ما بيني وبينك ايه كتير زعلت، كتير تأثرت، والله الليل ما نمته. لا بترجاك لا تقولها. قلتها وخلصت. عن جد أنا آسفة، بس بتعرف كل شاب أزنخ من الثاني بيجوا لعندي وأنا والله مو فاضية لهم. بيني وبينك كنت امسكك من شعرك، لفه على ايدي هيك، لوح هيك لوح هيك لوح هيك، وطجك بالحيط، بتمسكك استحيت كف ورجلك اسنانك، بعدين طلعت هيك قلت اتركها يا اخي، اتركها شو بدك فيها مسكينه. آسفة sorry كثير عن جد. استغربت، قلت العمى، لك ليش هالبنت بتتحيوى؟ لك شو مجنونة؟ يا عم يا عم عمو يا عمو يا عم فيق فيق يا عمو. نعم نعم، لك شو بكي؟ ليش تأخرتي؟ تفرج استاذ. شو بدي اتفرج؟ نايم؟ قلت لك نايمين؟ قلت لك فوتي لعندي مو تنيمين. يا استاذ انا لما طلعت من عندك لقيته نايم، عم حاول فيقه ما عم يفيق. شو الحكي؟ ما عم يفيق على كيفه؟ ليش فاتح له اوتيل انا عندي هون؟ بده يفيق غصب عنه، بالصرمايه بده يفيق. ايه حبيب الشباب يا عم يا اخونا. استاذ ما رح يفيق هيك. يا اخونا هلا شوفي كيف بده يفيق. لك فيق لك يا حبيب. لك شو موتوا موتوا لك يخرب بيتك وبيته. أمانة سليم سامحني، لا تزعل مني. شو بدك أعمل لك لحتى ترضى؟ عندك مكدوس؟ مكدوس؟ أنا بحب المكدوس مع الشاي. ايه تكرم عينك، هلا بحكي مع السوبر ماركت بجيب لك قطرميز مكدوس وربطة خبز. يلا بسرعة الله يرضى عليك، بسرعة بسرعة. يلا يلا يلا. كبينا الشاي، معلش تعي مسحيها، تعي. تفضل عم تفضل. ايوه يسلم. اشرب اشرب. بسم الله بسم الله عليك، شوي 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 لك شوي شوي لك. ايه شوفي يا ابي شوي شوي. صحة عمو، صحة صحة. أيوة. الله يسلم على ايديك. بتعرف سليم؟ شو؟ أنا من لما شفتك حسيت هيك في شيء غريب. لك مو غريب إلا الشيطان. شو؟ قصدي ما فهمت يعني. قصدي يعني جواتي حسيت في شيء غريب جواتي. جوا جوا؟ لتكوني اخذة برد؟ لا لا مو هيك قصدي، قصدي يعني انه ارتحت لك. ايه بعرف حسيت. شو حسيت يعني باين علي؟ ايه لكن شو باين. طيب وانت؟ انا؟ وانا كمان. انت شو؟ انا متت من جوعي وبلشت مصارين بطني تاكل بعضها. ها هيكو؟ ايه. يسلموا ايديك جبت لي اياهم، ايه كثير منيح. يلا انا ثواني وراح احاسبك. لك طولي بالك، وين رايحة؟ معقولة بدك تحاسبي؟ معلش يا سليمو انا هيك بكون مرتاحة. لا انا هيك ما بتزبط معي، الله يرضى عليك. معلش خليني اعتذر على اللي ساويته. ولا ممكن، شو هالحكي هذا؟ هالمرة بس. طيب اسمعي لقلك، هالمرة رح اخليكي تحاسبي، بس المرة الجاية حجيب لك سندويشة مكدوس من عندي من البيت. أنا ما بحب المكدوس. والله جاي؟ شو بتحبي لكان؟ أنا بحب واحد بيشبهك. والله خوفتني عليك يا عم، فكرتك رحت. وين طلعت؟ رحت. ايوه طلعت، بس فهمت انه عندك مشكلة ارض. استاذ اسمع مني نصيحة مشان تختصر الوقت، اي كلمة قلب له اياها، انا صرت افهم كتالوجو. لك فرقينا انت الثانية، هلا وقت كتالوجو حلي عنا. ايه عم تفضل احكي لي شو مشكلة الارض؟ أنا عرض. الله يسامحك، مين جاب سيرة العرض؟ حبيبي أنا جاي مشان الأرض، مشان الأرض. طيب شو قصة الأرض؟ قصة العرض؟ أوه علينا. لك يا أستاذ، أنت قل له العرض بيفهم الأرض، وقل له أنا المحامي فلوح بيفهمها ممدوح. هلا هاد هيك قلت أنا المحامي فلوح؟ روحي. ايه يا عم، احكي لي لشوف شو قصة عرضك؟ يا سيدي قصة أرضي. ولك فهميني شو القصة؟ شو بدي فهمك؟ لك مو هذا هو نفسه اللي هديك المرة قلعتيه من المحل؟ ايه. ايه شو ايه؟ شايفتك قاعدة انت وياه وعم تضحكوا. لسه بتقلي ولك شو القصة؟ لك شبكي شبكي، الزلمة طلع معه عملة. قلتي لي عملة؟ ايه عملة، وحزري شو بده يفتح ماركة نظارات هون بالبلد، ولمح انه بده يعني شريكته. يعني شغل. لك جد بقى انت شو شغل؟ لا. أهلين أستاذ، آسفة ما انتبهت. ولا يهمك، ما شاء الله عليكي نشيطة. إيه أكيد أستاذ. تفضلي هي راتبك. شكرا أستاذ. طبعا فيه زيادة 50%. بس كتير هيك مو؟ لا مو كتير عليكي، أنت بتستاهلي أكثر من هيك بكتير. شكرا أستاذ. لك لا تقولي لي بدك إياه. إيه بدي إياه، عم قلك لك في مصاري. لك مجنونة؟ مو هديك المرة قلتي لي إنه بشع وأجدب وما بعرف شو؟ هو على البشع ما حلو وأجدب، بس لما بيكون في مصاري بتغطي هي القصص. أيوة يا خوفي. يا خوفك شو؟ قال يا أخذ القرد على ماله بيروح المال وبصفى القرد على حاله. يلا أنا رايح، بدك شي؟ يعطيك العافية. باي. مع السلامة. أخيراً في حدا بيقدر التعب. شو سليمو؟ شو صار بينك وبين أحلام؟ لا تقلي إنه قلعتك من المحل؟ لا بالعكس أمي بالعكس، شاي وغدا وما غدا وكله تمام على كيف كيفك. أوف أوف، شلون هيك يعني شلون صار هيك؟ جدي. شو؟ طلعت بتحب المصاري، قصدي بتحب جدي باشا باشا. لك أنت شو عم تخبص سليمو؟ الله يرحم ترابك يا جدي، يا ريت كنت باشا. الله وكيلك هلكني هلكني. لك شو عم تحكي انت؟ مثل ما عم لك، لك يحرق شيطانه، لك بقول له كلمة أرض بيقول لي عرض، بقول له أرض بيقول لي قرض، فرض، لك بيحكي أي شيء ها إلا كلمة أرض. ايه لك شو ايه؟ بعدين صرنا نقلب له الكلمات قلب هيك يعني مشان يفهم علينا ونفهم عليه. عبس. لك تاني هيك عم ضحكي عم ضحكي، لك الله يسامحك، ما مو بس هيك، مو بس هيك يا غيداء، بعدين صار يجيب لنا هيك مصطلحات ومرادفات لنفس الكلمة اللي يعني بده يحكيها، لك كمان ما عم ركز معه ولا عم يركز معي، ما عم فهم عليه. معك اي بسيطة بتزبط يلا. لك ما بتزبط ما بتزبط. غيداء حبيبتي، قلبي حاسسني من جوا من جوا انك اليوم رح تقبضي مصاري. ناوليني شي 2000 ليرة. 2000 شو حبيبي؟ إيه أنا كل هاللي مشنتايتي 500 ليرة. حلو حلو كثير، هات اياها. كلها؟ اعطيني 500 ليرة، أنت اليوم ما عندك مصروف غيداء. غيداء بوس ايدك، اعطيني 500 ليرة مشان اعبي بنزين للسيارة وروح على المكتب، حاسس اليوم رح يصير معي شغلات كثير حلوة بالمكتب. اعطيني. لك أخ منك أخ. خذ. يخرب بيتك. شايف شغلة الشحادة بتطلع أكثر من المحاماة. عجبتك؟ ايه ايه والله هي حلوة. ايه ايه وقد حالها كمان. ايه ايه. طيب حبيبي ما تروح تشوفها اليوم؟ يا ريت، بس ما معي ولا نقلة، واني اخذها كحابي على رجلي، لا والله ماني رايق. خلص مين اليوم احسن. شو قصدك؟ ولا شيء، مدي ايدك على عبك وخلي ربك يحبك، بلا بخيل. انا بخيلة؟ هذا اللي طلع معاه؟ لك لا لا عم بمزح معي. امي انا تاخرت، حضرت لك فطور لانه ممدوح شلحني كل شيء، ما عضل معي شيء. يلا. وين وين؟ لك ما بدي اروح اشوف مجدولي. ايه روح شوفها. هاتي هاتي ناوليني مصاري. كان معي 500 ليرة، اخذها ممدوح. يقطع عمره لمن الحظ. خلص دبر لي حالك، باي. شو؟ باين مالك نصيب تشوفني يا قمر. هاي اليوم نصبنا على غيداء ب 500 ليرة. حرام على هالزحمة، كل يوم نفس القصة، شو هالعيشة هي؟ والله عم نتأخر على أشغالنا. لخلصونا؟ ايوه لقطة مزمر. الحكومة؟ ايه حكومة. لحظة. أهلين، أهلين بالحكومة، أهلا وسهلا. الله يعافيك. أوراقك. ليش؟ تزمير بمكان ممنوع. عفوا منك وين؟ ليش في لافتة؟ ما شفتها، ما انتبهت لها. كانت هون امبارح وين؟ عفوا منك يعني بس تركب بصير ممنوع. ها ممنوع يعني ممنوع. يا أخي أنا ما فيك تخالفني، ما برضاك تخالفني. ليه؟ أول شيء أنا محامي، يكون بعلمك يعني. بغض النظر. والله بلاها. ما بتزبط أوراقك. عفوا منك ما فينا نظبطها هيك بيناتنا أنا وياك، أخوية يعني. شوف لأنك ابن حلال، ها ابن حلال بنظبطها. حبيبي. تفضل. حبيبي. شو حبيبي؟ شو بقى؟ 500 هي كاملة. قلنا لك يسلموا. بس كثير هيك. أنا قلت لك أعطيني إياها؟ ما معي فراطة. شو قالوا لك بقالية ولا عندي بسطة؟ ما معي فراطة. والعمى؟ خلاص عمل لك زمورين ثلاثة وأنت رايح. اطلع خالصين. دبرنا حالنا بسندويشة. انت كيف بدي ادبر حالي معك؟ لك انا بدي منك مصاري، الكوميسيون تبع الثياب. العمى شو انك حمار يا سليم، كيف ما خطرت على بالي هالقصة؟ خلينا نحكي معها ونشوفها وناخذ منها المصاري، ولا ناخذ المصاري ونشوفها وبعدين نحكي معها؟ طب كيف بدنا ناخذ المصاري إذا ما شفناها؟ معناتها خلينا نحكي معها. أنا كثير عجبتني بضاعتك، مشان هيك رجعت لعندك. أهلا وسهلا فيكي حبيبتي، إمتى ما بدك. في عندك شيء جديد؟ طبعا، دائما في عندي شيء جديد. شو بدي ورجيكي؟ هلا هاد تقريبا من يومين، شوفي ما أحلى. طلعي صدره شو حلو. حلو. شايفة هالتطريزة ما أجملها؟ ايه. عندك كمان شو بدي فرجيكي، ليكي هذا ما أحلى لونه. هذا آخر موضة، هذا صدره. كمان حلو. كثير حلو. شو كمان بدي فرجيكي؟ ليكي هذا شو حلوة نقشته. طلعي. كثير حلو. ياخذ عقل. في كمان شو بدي فرجيكي؟ هلا هذا آخر موضة، طلعي ما أحلى. كثير حلو ما؟ ايه عن جد. عن إذنك شوي، خدي راحتك أنت، شوفي اللي بدك إياه، ماشي؟ هاي هاي. لك وينك انت، وينك؟ لعد بينتي غطيتي وما عاد شفناكي ولا عاد صار معك شيء. والله ما تواخذني، بس انشغلت شوي لانه اجتني بضاعة جديدة. الله يعطيك العافية يا رب. الله يعافيك. يعني في مصاري؟ كيف؟ قصدي انه عم تبيعي يعني في عملة؟ ايه الحمد لله. خبريني شو صار معك مع جاكلين، شفتيها؟ شفتها. بعتيها؟ اه ايه بعتها. ايه وليش ما خبرتيني مشان موضوع الكوميسيون؟ إيه لا أنا ماني نسيانتك بنوب، بس ما قلت لك إني التهيت شوي؟ طيب فاضية اليوم شوفك؟ إيه فاضية، إذا بدك نلتقى بالكافيتيريا تبع هديك المرة. okay، شي ساعة بشوفك، bye bye. ألو ألو، العمى شو أجدب، قال بعد ساعة، وبلكي ماني فاضية بعد ساعة. عن جد أخوات. okay. حبيتي هيك الشغل ست غيداء؟ كتير كتير حلو، بس ارفعي لي اياه من هون شوي، الله يرضى عليكي. ايه تكرم عيونك. شو كأنه ما جبتي لنا شي نتسلى فيه اليوم؟ ايه ناطرتك انت اللي تجيبي لنا. ماشي، المرة الجاية أنا بجيب. وأنا كمان المرة الجاية بجيب، لأنه بتعرفي لازم نتسلى شوي، يعني مو كله شغل شغل. قلتك العمر بيخلص والشغل ما بيخلص. ايه والله. تليفونات للصبح. مجدولين شو بدها؟ الو، hi جاكلين. hi، اسفة فيقتك ما؟ إيه لا حبيبتي ولا يهمك، صار الظهر فايقة، صار لي شي نص ساعة. صح النوم. تسلمي تسلمي. بس أنا كنت بدي خبرك إنه هذا سليمو دق لي من شوي، يبعت له حمى. شو بده هذا الأجدبي اللي أنا مالي طايقته؟ حذري لا تقولي لي بده كوميسيون. ايه والله. لا والله العظيم. ايه وانتي شو قلتي له؟ قلت له بشوفك بنفس الكافيتيريا تبع هديك المرة، قام قال لي okay بعد ساعة وسكر الخط بسرعة. يخرب بيته، وما سألك إذا منيح بعد ساعة ولا لا؟ لا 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 أبدا ما سأل شيء. ايه لا يا هذا أجدب أجدب. شو أعمل معه؟ شو تعملي؟ يا ستي أنا وياكي رح نعمل فيه فصل، رح نخليه يحكي مع حاله. فصل شو؟ فصل شو؟ أنا رح أقول لك، أنت بتحملي حالك وبتروحي على الموعد تبع الكافيه عادي. إيه. وبعدين يا ستي بتسحبيه على محل تاني. محل شو؟ كمان رح أقول لك. أهلين أستاذ. أهلين؟ لك لا أهلين ولا سهلين، بدي أفهم أنت شو؟ أنت شو؟ يا أستاذ أنا شو عملت؟ شو عملتي؟ لك عم تسألي كمان؟ لك يخرب بيتك، لك شو أعمل فيكي؟ شو أعمل فيكي؟ يا أستاذ بس فهمني شو عملت؟ لك لا جننيني، لسه عم تسأل. يعني ما أسأل؟ لا خلص ما عاد أسأل. شو في أستاذ؟ أسأل ولا ما أسأل؟ خرسي بلي، خرسي أحسن ما هرس أسنانك، لك كل بلاوي الدنيا منك، كلها منك. يا الله وشو عملت هلأ كمان؟ فطاير، فطاير على الطاير. حلو، قلبت لي المكتب مطعم، ما هيك؟ هاتي ولا شو تطلعي بسرعة. هدول صفيانين؟ هدول؟ إن شاء الله تنفدى بالفطاير. لكن إن شاء الله بتقبر ممدوح ما أحلاك، يقبرني الله شو إني gentleman، gentleman والله لا يطير عقلك فيني. والمصاري شو بدنا نعمل؟ صحيح شو بدنا نعمل؟ ما معنا، بس حناخذ منها الكوميسيون. ايوه، إذا بدنا نشربها قنينة مي حقها 80 ورقة، شو بدنا نعمل؟ هكا باخذ قنينة مي من هون من البيت والروحة روحة مثل ما وعدناكم. معكم مشاهدينا فقرة الأبراج والتوقعات مع الست غيداء. تفضلي. أهلين حبيبتي، شو حابة تحكي لنا اليوم؟ الحقيقة اليوم أنا حابة أحكي شوي عن برج الحمل عند الرجال كمقدمة يعني، وطبعا بعد الفاصل رح ناخذ التوقعات تبعنا. الرجل الحمل يمشي بسرعة، فهو إنسان مستعجل دائما، يصعد الدرج كل 4 درجات معا، وعندما يصل أمام بيته يخلع معطفه، يتمتع بنظرة جسمه الضامر، وهو شخص عصبي متعضل، غالبا ما يكون من أبطال رفع الأثقال، يده كبيرة وعادة ما يقال عنه ذو الشعر المتجعد. التعابير على وجهه ظاهرة مع الثنايا العمودية، أنفه حاد وأفطس وقصبة أنفه بارزة، لكنه يتمتع بديناميكية ظاهرة، ويعشق المخاطرة والسرعة ويحتقر الألم. إنه ماهر بتصرفاته. بنروح فاصل، الفاصل بنتواجه ماشي حالنا وياكي. جايب مي بدون قهوة. وين سليم وين؟ والله عم استناك من على بكره. امرني ست سعيد. ما يأمر عليك ظالم، امبارح ناتر مني انت 100 ليرة. انا؟ لك ايه شو انا شو نسيت؟ ما رحت بدك تصلح النظارة؟ مزبوط مزبوط، وصلحتها مشي الحال. صلحتها؟ ايه. بالله عليك قديش اخذ منها؟ 100 ليرة. 100 ليرة؟ ايه 100 ليرة. وين هذا المحل اللي بيصلح ب 100 ليرة؟ دلني عليه. دلك عليه بس بشرط اذا بدك تاخذ شي زبون 50 50. خلص 50 50. ماشي، بس ما بتقول للزبون انه ب 100، بتقول ب 500، بتعطي صاحب المحل 100، قد ايه بيبقى لنا؟ 400. حلو الحكي، حلو. صحيح انت قد ايه بدك مني؟ 100. خصمها. 400 راح 100 بيبقى 300. ناولنا 150. ها هي 150. يا عيني عليك. ها قلت لك شو؟ 150. هي 150. خلي معك 150، حلال عليك. والله ما ربحها هالشغلة، اقسم بالله ما اشتغلنا شيء. سليمة؟ يا سليمة؟ سلطة قريدس. على عيني. وسمك الهامور طيب عندكم شيء؟ بجنن. بدك بدك، ما بدك تصطفي، الباب بفوت جمال. انت شو عم تقولي؟ شو عم تقولي؟ مثل ما سمعت. الحق علي اللي ما اجيت مع المرافقة، لو جاي مع المرافقة كنت عرفت مين أنا. حقك علي استاذ، اللي ما بيعرفك بيجهلك. أنا ماني جاي ألعب هون، يكون بعلمك يا عصام إنه هذا مكتب محاماة، ما لنا بقهوة. لك أنت شبعك اليوم، شبعك. Thank you.